ايه العشوائي. إيه بصح روح ما تقولش جايب لي العراقي هذا مازال. روح دوكا ترقي لي من المغرب، ماشي مليح رقيه من المغرب. ترقي دوكا صباح ربي. علاش ترقيها؟ حتى المغرب ترقي. ايه خو ايه عملكش باللي مول المغرب يزيد عليك الحال اكثر واكثر. الشياطين وين يدوروا؟ دبر راسك خويا. انت ماكش حاب سمانك تغلق لي في راسك، دبر راسك. خوك تسمع لي ماشي خوك ما تسمعليش، من صباح انا نسقيلك. درت live دوكا، درت live وقلت ليماك، قلت لها خالتي انا نجبد روحي باش ندخل روحي فيك، الله يسهل عليك. درت live ودرت story دوكا، خاطر قلقتني انت والناس اللي ايه خو. انا روحي سامح فيها، عندي يومين ما نخرجش، نقدر نقول لك الله يسهل عليك بلا حتى ليفي، ما نسحقش كاع الناس هذوما. انايا تيك توك هذا العشوائي انا ما نسحقش الناس، ماشي كيما الناس اللي دايما يحشوها لك. اخويا كي كنت في ال dépôt انا نسقي لك الو روحوا.